مديح يقال قبل أفموتي في تزكية يوم الأحد، وبعد الهوس الأول في تسبيحة الأيام. يا ميم ره يهميم، يا ميم ره يهميم، يا ست الأبكار قد نلت تعظيم من نور الأنوار، ووهبت تعظيم من عنده قد صار، وحملت الخالق من زال يحتار. قد صرت أعجوبة للرؤساء أمثال، درة محجوبة وفي الإنجيل قد قال، يعطونك الطوبى في كل الأجيال. يا ابنتي يوقيم قد فقت الشاروبيم، من الماء نلتي يا أم الرحمة، وأنت قد سرتي مملوءة نعما، ولله سرتي حجابا للكلمة، واحتار فيك أرباب التفهيم. يا تابوت العهد، يا مجمرة هارون، يا روح المجد، يا ابنة صهيون، يا أم الرحمة، يا نور العيون، بك نسعد ونحظى بالنعيم. أنت هي النعمة، أنت الحصن الحصين، أنت كنز الرحمة يا عون المساكين، بابنك زالت النقمة يا قدس القديسين، وشفيعتنا في الزحمة يا أم الرحيم. نقدم لك التعظيم يا ست الأبكار، يا ابنتي وقيم، يا كرسيا مختار، والمولود منك كريم أزل عنا العار. الإله العظيم خالق الأدهار، يا يا قدس الأحبار، يا طهر الأطهار، يا نور الأنوار، يا كنز النعمة، يا أم الرحمة، أنت هي الكرمة المملوءة أثمار. يا ابنتي وقيم قد نلت التعظيم، أنت هي أورشليم ذات المجد والفخار، أنت هي صهيون يا جوهر مكنون، فككت المسجون
من يد المكار. ابنك خلص آدم المخطئ نديم، وعتق العالم من كل الأضرار. ربك من صغرك لما رأى طهرك، قد طيب ذكرك في كل الأقطار. أرسل لك غبريال بمحكم الأقوال، وبشارك إذا قال الله لك اختار. روح قدس ملاكي وسكن في أحشاكي، يا عذراء باكي في كل الأعثار. إن غير المحسوس الرب القدوس، منك أتودع يسوس ونظرته الأبصار. موسى رأى العوسج والنار في تتأجج، وصانو توهيك ما ضرت النار. إنما رأيت العينان ملتهبا بالنيران، في العوسج والأغصان هي مريم زينة الأبكار، والنار هي إيسوس الرب القدوس، معطينا الناموس مكتوبا في الأحجار. في أشعياء قد قيل عن هذا التاويل، تلد عمانوئيل الملك الجبار. وحزقيال رأى باب دخل في رب الأرباب، وختم الباب مهاب عالي المقدار. عالي وقدرك ويسوع ابنك، لما ولد منك تزينت الأمصار. يا كنز النعمة يا أم الرحمة، أنت هي الكرمة المملوءة أثمار. نظرت فوق إلى أركان شبه ابن الإنسان، وله السلطان على كل الأقطار، وهو رب القوات ومن حوله طغمات. ألوف وربوات من عظم ووقار. يا ابنتي وقيم، فوق تلك الكروبيم وأيضا السرافيم وكل الآباء الأبرار. منك جاء المولود الرب المعبود، يمدح فيك داود بالعشرة أوتار. الوتر الأول
قول مبجل والعذراء تحمل بالملك الجبار الوتر الثاني داود في داود الطوباني يرتل بألحاني مع درب القيصار والثالث يا ابنا أنت متمنى بالنور مشتملة والرب لك اختار الوتر الرابع اسعي يا سامع ذا قول شائع في كل الأقطار والخامس خبر حمامة هي تظهر بالذهب الأصفر على منكبيها صار والسادس ألفي قولا ما أخفي لكني أروي وأشهره إجهار والسابع إذ قال يا جبل الله العال تجسد منك المتعال بلا شك ولا إنكار والثامن رنام للعذراء مريم اختارها المعظم وكللها بالفخار التاسع ألعانها يظهر حقا منها الإله وهو ابنا والبكورية في حفظ ووقار الوتر العاشر الله القادر في صهيون ظاهر مسكن الأبرار لم يوجد في الدار مثلك أيتها البيك لأن ابنك فك الأسر عن آدم والعار يا سيدة الأكوان يا فخر الإيمان عبدك حيران غارق في الأوزار قدرك لا تترك عبدك قصدي من ابنك عتق من النار لأنك خير من يشفع وللدعاء يسمع ويعنى يدفع ضربات المكار قم انهض يا مسكين والبس ثوب اليقين وقل آمين آمين فيتشفى في الحضار والنظم المسكين مدع في كل حين مالو يوم الدين سوى سيدة الأبكار وأيضا مديح العذراء مريم يقال قبل أفموتي يا ممر يميم يا ست أبكار قد نلتي تعظيم
من نور الأنوار وأعطيت تكريم من عندك صار يا ابنتي وقيم وسميت سهيون يا باب الرحمة يا أم الإنسان يا مملوء نعمة يا هيكل منصان أنت هي الكرمة يا عوسك بصان حاملة النعمة بالسر المكنون يا تاج إسرائيل يا طور الأطهار قد نلت تليل من عندك صار أسلك جبرائيل بفرح واستبشار وقبلت ما قال بسر خفي مكنون يا يا جبل الله سرا يسوع خالقنا وسكن فيك وظهر الإله رازقنا من غير زرع بشر أتى وخلصنا بميلاده دبار ويعتق من كان مسجون يا حق العنبار لك اختار الآب يا عوسك أخضر يا زارة الأطياب يا حجر الجوهر حيرت الألباب كم وصفوا مجهر فيك ولم يصلوا يا خشبا لا يسوس يا تابوت العهد يا بكرة وعروس والابن والابن تجسد منك أجيوس ولتيه وتعمد من يد ببرودروموس وحمله سيمئون داود أباك شرع فيك وقال والآب هيا إكله كرسي عال وبالبشرى جاك مرسولا غبريال وسلاما أعطاك وأوضع لك بفنون روح قدس حل عليك وسكن فيك بثبات والملك نطق إليك وزالي صابت تدعى بالنسب إليك نالت فرحا وبجد حملت بأمر بارك ولسان زكريا مسجون زالت عنا الأحزان ونلنا كل أفراح وبطل سمي الشيطان عن سائر كل أرواح معترفين بالإيمان ينير كالمصباح بابنك نلنا الغفران يا شريط هارون يا يا سلم يعقوب يا
فخر إسرائيل وثبت أيوب البر وكرامة صموئيل يا أم المحبوب نلت فرح ودليل بلغتنا المطلوب وخزيت الأركون شربيم المجد مع كل الطغمات قدامك تسجد ألوف مع ربوات ولابنك تعبد كل المخلوقات إله متجسد بشكل البشرين سوفونيوس خبر وقال يظهر من كيش بين داء ومطر إلهك صار ابنك وظهر منك مجار وجلس في حضنك وبالحكمة قهر الشيطان وصار محزون ضوءك قضى شراك وحملتي المعبود دم عنا أهرق عريا مصلوب فؤود والصخور تتشقى إلي الكل سجود وله الجبال تزعق بمخافة يرتعدون باكي عذراء يا قدس الأقداس من أجلي تكلم ضابط ببروفيتيس ولمولودك تكرم سائر كل الأجناس على الكل يحكم العالي والدون يا ضوء الفردوس يا فرح هابيل بآموت تليسوس ابشوشم بسرائيل تتشرم بإسنيسوس اسمه بن إمانويل صغر أليسوس البرز ببينيجون يا عنبر موجود في حجاب القدوس حملت إله معبود محيي كل نفوس يا ابن داود زينت الفردوس وبك تم الموعود كما عنك تنبؤون غبريال جاكي يا ابنة يوقيم سلام أعطاك رسالة رب كريم لخلاص أباك منذ زمن قديم الكل في رجاك ولطارق ينتظرون فاخر الملا يا هيكل منصان يا علقة مشتعلة بالنار في العصاني بأوراق مشتملة لم تحرقها نيران رديت الذل وبك صرنا فرحين يا
موسى يا تالي ليعقوب فطر رؤسا بالسر المجنون بكرا وعروسا للابن المحبوب كرما موروسا ابتشي سني زيكيون يا كرسي الاب رب الصباؤوت يا هيكل وحجاب محلا للثالوث الى كل الارباب اخذ منك الناسوت اسمع من بي اس او اف اتشيري انسيون لوقا ويوحنا صاحوا بالتبشير وجابوا فيك معنا وضربوا امثال كتير والاله خالقنا دبر بيك تدبير حتى خلصنا وتشبير سولومون يا مجمرة بفنون حملتي جمر النار فيها العنبر مخزون ببخور مختار يا عصا هارون أخضرت بأزهار إن شيرو في ميكون نبي إلى ستيريون يا نور الأنوار يا ليك لك كل كرام يا طهر الأطهار يا فخر الأنام المن العقل صار من عند الأب كرام تجسد بغير غيار فإياب صوت يمون يا هيكل منصان يا رؤية حبكوك يا أمة الديان خالق غير مخلوق أبطلتي النيران عن أدم سرمطوق من أسر الشيطان بعد أن كان مسجون ولدت ابن الإنسان وأنتبة العذراء والختم منصا محفوظا بالقدرة بابنك نلنا الغفران وفزنا بالنصرة يا فخر النساء وتاج الإنجيلين لا تنسي داعيك يا نور الأنوار خاطئ مسترجيك يا طهر الأطهار أنا أسجد لبريك وأطلب الاستغفار وأقبل قدميك يا جوار مكنون.